اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. نستغفرك اللهم من كل ذنب ونتوب إليك. اللهم اغفر لنا وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات، وألف بين قلوبهم، وأصلح ذات بينهم، وانصرهم على عدوك وعدوهم. اللهم العن الكفرة الذين يصدون عن سبيلك ويكذبون رسلك ويقاتلون أولياءك. اللهم خالف بين كلمتهم وزلزل أقدامهم وشتت شملهم وفرق جمعهم وخرق بنيانهم ودمر ديارهم، وأنزل بهم بأسك الذي لا ترده عن القوم المجرمين. اللهم اجعل القرآن لربيع قلوبنا ونور صدورنا وذهاب همومنا وهمومنا. اللهم أدخلنا الجنة بالقرآن، وزين أخلاقنا بالقرآن، واجعل القرآن شفيعا لنا في يوم القيامة. اللهم إنا نسألك علما نافعا وقلبا خاشعا ولسانا ذاكرا شاكرا ويقينا صادقا وتوبة نصوحة قبل الموت وراحة عند الموت، ولا تعذبنا بعد الموت. ونسألك الفوز والجنة والنجاة من النار. اللهم أدخلنا الجنة مع الأبرار وألحقنا بالصالحين. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا، تحب العفو فاعف عنا، تحب العفو فاعف عنا. اللهم كما بلغتنا في شهر رمضان بلغنا في ليلة القدر برحمتك يا عزيز يا رحمن. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. لا إله إلا الله الحليم الكريم، سبحان الله رب العرش العظيم. نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم. لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا مريضا إلا شفيته ولا دينا إلا قضيته ولا مبتلا إلا عافيته ولا كربا إلا نفسته ولا حاجة هي لك رضا إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. يا حي يا الله، يا سلام
ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم تقبل صيامنا وتقبل قيامنا وتقبل ركوعنا وتقبل سجودنا وتقبل منا تلاوة القرآن في شهر رمضان برحمتك يا رحيم يا رحمن. اللهم إنا نسألك الجنة الفردوس. اللهم إنا نسألك الجنة الفردوس. اللهم لا تحرمنا من جودك ومن كرمك ومن فضلك في شهر رمضان وبعد رمضان برحمتك يا رحيم يا رحمن. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب القبر وقنا عذاب الحشر وقنا عذاب الميزان. اللهم ادخلنا الجنة بغير حساب إنك على كل شيء قدير. إنك أنت أرحم الراحمين. اللهم إن رحمتك وسعت كل شيء. اللهم إنا نسألك رحمتك وسعت كل شيء. فاغفر لنا ذنوبنا فاغفر لنا ذنوبنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار والحقنا بالصالحين. وصلى الله